طبيب اسنان دتسوي قلع السن عقل وسمعت طقه. انتبه، ممكن يكون صار كسر بالفك. كسرة مو بالعظم. اول شي، شلون راح تعرف انه انكسر الفك مو السن؟ الم شديد، حركة غير طبيعية، اختلال بالاطباق او تنميل بالشفة. اول شي تسوي، وقف شغل فورا ولا تكمل القلع. ثبت الفك واطلب OPG او CT scan. حوله لجراحة وجه وفكين. اذا كسر بسيط، مجرد نثبت الفك. اذا الكسر متحرك، نخلي صفائح وبراغي. لا تنسى وصف له مسكن. والاحتراف مو انك ما تخطأ، الاحتراف انك تتصرف بهدوء. وهسه شنو تسمع؟ كسرة مو بالعظم، الكسرة كسرة قلب من يرجع لوحده مكسور ويعاند، من تختلف دنيتك ويدور بيك الزمن مو مثل ما رايد، من تحبه صدق يخلف وياك الوعد والغيرك مواعد، ومن تعوف كل الخلق ذيك تحبك صدق ومتشلب بواحد.